الحمد لله الذي أعظم على عباده المنة بما دفع عنه كيد الشيطان وثنى وغفر له من يظن إذ جعل الصوم حسنا لأوليائه وثنى وفتح له به أبواب الجنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق ومحقق السنة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الأبصار السابقة والعقول المهتدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فكان رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فاستغفروه بالشوق والأيمان ووصلوا إلى ما قال فيه سلمان رضي الله تعالى قال أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد لكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضا وقيام ليله يضر عمن تقرب فيه بقصد من الخير كان من أتى فريضة فيما سواه ومن أتى فريضة فيه كان ومن أتى سبعين فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثواب الجنة وشهر المواساة وشهر المزاد فيه رزق من تقى فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رغبته من النار وكان له مثل بيته من غير أن ينتقص من هذه شيء. قلنا يا رسول الله ليس كلنا ملكنا يفضل به الصائم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على نصف لبن أو تمرة أو شربة من ماء ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره رزق من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد القوم وخاتم الانبياء وعلى اله واصحابه الاخيار. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم احب امتي بامتي ابو واشدهم في امر الله عمر واصبرهم على الاسلام صلى الله عليه وفاطمه سيد النساء في الجنه وحسن سيد عباد اهل الجنه وعبد رسول الله ورسول رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابه اجمعين. عباد الله رحمكم الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا
عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون الله سمع الله لمن حمده الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله سمع الله لمن حمده الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك من كل ونعوذ بك اللهم أرنا منا اللهم يا الله
làm một tí đâu là